بداية الحلقة طبعا، وكالعادة ما أقدر أعتمد على ذاك الإنسان، ما أقدر نهائيا، فلا تلوموني، لوموه هو. أنت لو تتم بتحش فيني مثل كل مرة والله لا أفلعك بالجهاز الحين. تراك كنت ما تتأخر إلى يوم تبدأ الحلقة، يا عشتواني أسوي لك؟ أنا أتأخر على راحتي، رضيت ولا ما رضيت؟ ما تبقى خلاص برد الجهاز، خليك متوهق. أوكي خلاص هاته. تعال. أنت أبيها لوز بدون كرتون؟ وأنا أجيب لك جهاز جديد هالزمن. شو شايفني؟ أمازون ولا إيباي؟ حتى كرتونهم غالي. أنت حدك لوز يا الرخيص. يا أخي أنا رخيص ولا قاعد أتعامل وياه رخيص؟ شيء متوقع من شخص يعتبر السبج عملة معدنية. وأنا أكسرهم الحين مو مشكلة، بطيحهم. خلاص هات بشلها أمري لله. إيه نسيت الأجهزة. يلا برايك. ايش السالفة؟ ايش استوى؟ قاعد اشوف نجوم. شو رايكم نسوي لها مراجعة بالمقابل؟ جهاز البلاي ستيشن، هالجهاز اللي كل جيمر عاصره وجربه بدون شك، من الأجزاء اللي ساعدت على امتداد صناعة الألعاب الفيديو. أول جهاز منزلي في تاريخ شركة سوني، ومن أقوى الأجهزة نجاحا بالتاريخ، واللي باع ما يقارب 100 مليون وحدة. هالجهاز نزل في سنة 1994 في اليابان، ونزل في أمريكا بعدها بسنة. الجهاز يعتبر 32 بت، لكن بمواصفات جانبية رائعة، وبكارت رسومي يساعد على عرض رسوم ثلاثية الأبعاد بشكل جميل، وحتى البرمجة عليه كانت سهلة من قبل شركات الطرف الثالث. لهذا تشوفون ان عدد العابه لا تعد او تحصى. طبعا قبل ما يصدر جهاز كان في قصة بين سوني ونينتندو بخصوص اصدار جهاز مشترك لدى الشركتين، لكن صار في خلافات ادارية وقصة جدا طويلة ادت الى انهاء هالاتفاق، والقصة يبالها فيديو كامل. عموما الجهاز كان الانجح في جيله، وكان مكتسح الاجهزة بشكل مرعب. طبعا اتكلم عن جهازي السيجا ساترن ونينتندو 64. كان متفوق عليهم بفرق كبير جدا، وسيجا ونينتندو كانوا بس يحاولون يجذبون جمهور خاص فيهم، وما كان عندهم اي فرصة انهم يجارون سوني في المبيعات. انا بصراحة عشت ذاك العصر، وشفت كيف ان البلاي ستيشن عنده هالشعبية، ومع هذا كنت العب فيه جانب جهاز النينتندو 64، وكنت اميل الى نينتندو 64 اكثر، لاني قبل كنت فانبوي متعصب بكل صراحة. لكن هالشيء ما منعني ان العب جهاز البلاي ستيشن. كنت متقبل الواقع بان نينتندو ما عنده اي فرصة على المنافسة. جهاز السيجا ساترن للأسف ما اشتريته على وقته، لكن هذا خارج نطاق الموضوع. البلاي ستيشن بعد ساهم في انتشار تعدد التصنيفات العمرية للألعاب، بحيث ان في ألعاب موجهة للبالغين والألعاب موجهة لكل الأعمار، وخدم جميع الأذواق من ناحية التنوع، حتى في بعد ألعاب RPG لا تعد أو تحصى. عموما راح نستعرض لكم الجهاز عن قرب مع بعض الإكسسوارات المتوفرة عندنا. هذا هو تصميم الجهاز، وتصميم الصراحة الجميل وأنيق جدا، على خلاف الأجزاء اللي نزلوا عقبه. حجمه بسيط ومش ثقيل، وسهل عليك انك تنقله لمكان ثاني، مو بثقيل نفس جهازي 3DO او CDI. بالنسبة لأعلى الجهاز، هذا زر العادة، والزر الثاني هو زر الباور، ما ادري شو مسوينه كبير، وهذا زر فتح الغطاء عشان ندخل منه سيديات، وتقدر تسكره بسهولة، استخدامه بسيط جدا. والحين بنستعرض المداخل الأمامية. في عندكم فتحتين حق اللاعبين، وفتحتين حق بطاقة الذاكرة. طبعا فتحة الكنترولر مختلفة تماما عن باقي الأجهزة، وهذه طريقة تركيبها. بالنسبة للفتحة العلوية، هذه فتحة الميموري كارد، وتتركب بسهولة هي الأخرى. الحين الجهة الخلفية من الجهاز. للعلم في موديلات عديدة للجهاز من ناحية المخارج، ونزلوا على حسب الدفعات. الدفعة الأولى فيه بنات حكياب الAV،
الدفعة الثانية شلوا منها هالشيء، والدفعة الثالثة شلوا منها البارالل بورت، ومو بفاهمين ليش سووا هالشيء. للعلم في إصدار اسمه نت ياروز، وهذا يعتبر خاص حق المطورين فقط، وكانوا يستخدموه كأحد عدة تطوير، وفي منه ألوان ثانية غير الأسود. والحلو أن هالجهاز مفتوح إقليميا، بمعنى أن كل الألعاب بمختلف الريجينات بتشتغل عليه، على عكس الجهاز الأصلي اللي هو مغلق إقليميا للأسف، إلا إذا كان عندك جهاز معدل يشغلك الكوبي والأصلي. المهم خلينا نرجع للمخارج الخلفية. هذه فتحة الكهرباء، والفتحة الثانية AV اوت عشان تشبك الجهاز بالتلفزيون، وهالفتحة هي فتحة السيريال، ومن وظائفها انك تشبك الجهاز على شبكة داخلية وتلعب مع ناس عندهم اجهزة بلاي ستيشن في غرف الاخرى، لكن ما شفت ناس يستخدمون هالتقنية. هالفتحة هي فتحة البارالل بورت، وتقدر تستخدم فيها اكسسوارات خاصة. الحين بنستعرض ايادي التحكم، في اليد العادية وفي اليد المحدثة بمسمى دول شوك، واللي فيها انالوجين او عصاتين للتحكم مع الهزاز. هذا هو الكنترول مثل ما تشوفون، ومسكته جدا سهلة وبسيطة. هذا هو الديباد، منظريا كل سهم يبين القطعة بروحه، بينهم اساسا على قطعة واحدة داخل جهاز. هي عملية بالشكل عام، بس في العاب الفايت بتسبب الاحمرار في الابهام اذا بتلعب العاب نفس ستريت فايتر. وبالنسبة للازرار، على خلاف الشركات الاخرى استخدمت رموز هالمرة. في عندكم اكس، دائرة، مثلث، مربع، وفي النص عندكم ستارت وسلكت، وكل واحد شكله غير عن الثاني. بالجهة العلوية في 4 أزرار كتف، R1 R2 L1 L2. هذا هو الدول شوك، وما في إضافات أخرى غير الهزاز والانالوجين اللي تقدر تضغط عليهم كأزرار إضافية بمسمى R3 وال3. هذه الميموري كارد اللي تخزن تقدمك بالألعاب، وحجمها 1 ميجا بايت، بس في ميموري حصرية صدت في اليابان فقط، واللي ميزتها احتواء على شاشة صغيرة وصوت بالإضافة للساعة. لكن ألعاب قليلة جدا دعمت هالميموري، وهي أساسا ما حققت أي نجاح. تشوفون قدامكم فيديو CD كارد، وهذا يتركب خلف الجهاز، وبنسوي انبوكسنج وبنراويكم طريقة بالتفصيل. بالنسبة لأفلام فيديو CD، في ذاك الوقت مكان بالأسواق توقعنا الوضوح بيكون شوي أحسن، لكن اتضح أن الجودة سيئة بسبب البكسلات، واتضح بعد أن الVHS أفضل منه. الفيديو CD مع مرور الوقت توقف تصنيعه من بعد ظهور DVD. للعلم في إصدار آسيوي حق الجهاز نادر جدا، وتم صنع منه 10,000 حبة منه بس فقط في العالم. هذا يشغلكم الفيديو CD مباشرة بدون قطعة. حظ موفق إذا بتحاول تدور الجهاز، بس لحسن الحظ في قطعة داخلية تتركب بالجهاز تخليك تشغل الأفلام على الجهاز الأصلي. الحلو إن إصدار فيديو CD جاي باللون الأبيض. عموما هذا كل شيء بخصوص الفيديو CD. هذه قطعة الجيم شارك، وظيفتها هي مساعدتك بالغش بالألعاب. على سبيل المثال تقدر تخلي طاقة شخصيتك لا نهائية، وتقدر تفتح محتويات سرية، وكانت مشهورة على وقتها. بس برأيي شخصي إذا أنت غشيت ما بتحس بمزة اللعبة، لأنك ما لعبتها بحسب المطلوب منك، لأنك ما تعبت نفسك وقت ما كنت تلعب، وما بيكون أي متعة فيها. طبعا في العديد من الاكسسوارات وبعدد كبير، وما نقدر نغطيهم كلهم بفيديو واحد. طبعا في سنة 2000 نزلت نسخة مصغرة من جهاز البلاي ستيشن 1، وحجمه أصغر بالمقارنة، وبصراحة تصميمه جدا جميل ونيق. وهذا حجمه بالمقارنة. في الجهة العلوية ما في غير زر الباور وزر فتح الغطاء، وهما شالوا الزر العادة نهائيا. في الجهة الخلفية ما في غير فتحة الAV مالتي اوت، وفتحة الكهرباء اللي هي مختلفة عن الجهاز الأصلي، وشيء طبيعي انه ما بيدعم الاكسسوارات الأخرى دام ان سوني أصلا كانت تشيل ميزة في كل دفعة. بس في اكسسوار واحد ممتاز وهي الشاشة، وتقدر تركبها اول الجهاز وتكتفي بفتحة الكهرباء بس، وكل اللي تحتاجه بس كيبل باور وبشغلها. يعني هذا بيوفر عليك وايد اشياء،
والعرض على الشاشة بصراحة جدا جميل وممتاز، وهذه للعلم شاشة LCD. بالنسبة ليد التحكم والميموري كارد فيتركبوا بنفس آلية الجهاز الأصلي بالضبط. خلينا نتكلم الحين عن الأغلفة. بنستعرض الأغلفة من مختلف الريجنات. الأغلفة الأمريكية مميزة عن باقي الدول بحيث أن الطرف يكون شفاف مع رسمة فريم رمادية من وراه. وهذه أغلفة الألعاب اللي يكون فيها أكثر من CD. وهذا الكتيب الخاص باللعبة. في دفعة أولية للأغلفة الأمريكية للعلم واللي هي بحجم كبير، لكن سوني استغنت عن هالأحجام الكبيرة ككونها تاخذ مساحة. هذه الأغلفة اليابانية وهي بصراحة مو بنفس فخامة الأغلفة الأمريكية بحيث أن الطرف غير شفاف حاله حال أي غلاف عادي. الأغلفة الأوروبية تقريبا نفس الشيء لكنها تختلف باللغة، بس هالنسخة هي النسخة الخليجية وهي نادرة وبعدد محدود جدا. من مزايا سيديات الألعاب ذاك الوقت انك تقدر تستخدمها على المسجلات وتسمع الحان الألعاب. طبعا اغلب الألعاب تدعم هالخاصية. كانت ميزة جميلة وما تخليك تضطر تشتري الساوند تراك اللعبة بشكل منفصل. لو تكلمنا عن العيوب، من عيوب الجهاز اللي تنقال بشكل شائع هي العدسة اللي تلقى سيديات، بمعنى ان مشكلتها انها تتعرض للتلف مع مرور الوقت ومع كثرة الاستخدام، واحيانا لازم تقلب الجهاز عشان يشتغل بالشكل المطلوب. في الحقيقة هالمشكلة صارت في الدفعات الأولية بس من إصدار الجهاز، وتم حلها في الدفعات اللي بعد هذه. أما عن قصة ان العدسة تتعطل مع كثرة الاستخدام فهذه تصير إذا أنت تستخدم السيديات التقليدية بشكل دائم، هالسيديات اللي تأثر على العدسة مع مرور الوقت، لكن على المدى الطويل على الأقل. إذا أنت تستخدم السيديات الأصلية اللي تستخدم الطبقة السوداء فأمورك طيبة وما بتحاتي العدسة مال الجهاز. الحين خلينا نتكلم عن أفضل ألعاب الجهاز ويا كثرها من ألعاب. كراش بانديكوت، أكيد متوقعين ظهور هاللعبة بالقائمة. لعبة بلاتفورم بسيطة ممتعة جدا، أنت تتحكم بشخصية كراش اللي يقدر يسوي حركة الدوران تخليه يتخلص من الأعداء ويحصل بعد التفاحات اللي يعطونك حياة إضافية كل ما جمعت 100 منها. لا ننسى الشخصية الشهيرة بوردوغا، طبعا مش هذا اللفظ الصحيح، المهم دوره انه يعطيك حماية ضد الأعداء اللي ما تتعور، من ألعاب البلاتفورم الأيقونية على الجهاز. ميتال جير سوليد، هذه اللعبة تاريخية قدمت قصة جبارة وأسطورية وجيم بلاي تجسسي فريد جدا من نوعه، وحتى فيها أفكار إبداعية بالجيم بلاي. التمثيل الصوتي لهاللعبة جدا جبارة ويعلق بالذكرى، اللي ما جاب هالسلسلة فهو فوت على نفسه نص عمره. اللعبة تتكلم عن المرتزق الشهير سوليد سنيك اللي هدفه تدمير سلاح الميتال جير. بوشيدو بلاي 2، يمكن مو بوايد منكم يعرف هاللعبة، بس شخصيا أنا عندي ذكريات حلوة وياها. لعبة قتال بالسيوف لكن بأسلوب مميز وفريد. هذه اللعبة صارت بأسلوب واقعي بحيث أن طعنة واحدة بالسيف تعني الموت، وما فيها بارطاقة طويلة حق الشخصيات. أنصحكم فيها بشدة. تويستد ميتال 4، لعبة سيارات قتالية من الألعاب الجدا ممتازة. أنت تختار واحد من السيارات أو المركبات القتالية وتقاتل فيها السيارات الأخرى، وكل سيارة عندها ميزة خاصة فيها، وحتى بتحصلون أسلحة بساحة القتال وتساعدكم في الهجوم على الأعداء. لعبة جدا ممتعة يوم تلعبها مع الشباب. كاسلفينيا سيمفوني اوف ذا نايت، اتكلمت عن هاللعبة بشكل خفيف قبل، وإن شاء الله براجع بشكل مستقل في أحد الحلقات المستقبل. لعبة مغامرات أكشن استكشافية بعناصر RPG، تتحكم باللوكاد اللي هو نص بشري ونص مصاص دماء.
ومهمته هو تدمير قصر دراكولا واستكشاف بعض الأسرار. هو يقدر يحصل على مختلف أنواع من الأسلحة والدروع بالإضافة إلى الأسحار والدوات. اللعبة تستخدم عناصر التلفيل نفس الألعاب الار بي جي، من أفضل الألعاب التاريخ وأفضل جزء حتى بالسلسلة. فاينل فانتسي 7 من الأجزاء الأسطورية وهي تحفة السلسلة. لعبة ار بي جي كلاسيكية من العيار الثقيل، وهي أول لعبة فاينل فانتسي لجهاز البلاي ستيشن، وكانت المفروض تنزل على جهاز النينتندو 64، لكن نينتندو أصرت على استخدام الأشرطة مما أدى إلى إلغاء صدورها عليه. عموما بالنسبة للعبة، هاللعبة تميزت بنظام قتال جميل مع استخدام عناصر الميتيرا اللي تعطيه قدرات خاصة نفس الأسحار وغيره. ناهيكم عن القصة الجبارة واللي تتكلم عن المرتزق كلاود. في ريماستر نزل حق هاللعبة على الجزء الحديثة وانصحكم فيها. ستريت فايتر اي اكس 2. انا ادري البعض انصدم من اختياري ويعتبرها اللعبة لعبة قتال متواضعة، لكن هذا مش رأيي انا. صدقوا او لا تصدقوا، انا احب سلسلة ستريت فايتر اي اكس واشوفها مميزة عن السلسلة الاصلية، بالاضافة ان فيها شخصيات جدا مميزة من قبل شركة اريكا. هالسلسلة اللي دخلت عالم ستريت فايتر الى عالم ثلاثي الابعاد، والجيم بلاي اشوفه حلو رغم انه مش بجودة الاجزاء الرئيسية، لكني ما زلت استمتع فيه. تيكن 3 سلسلة قتال شهيرة وتعتبر من اشهر الالعاب القتالية اللي تستخدم رسوم ثلاثية الابعاد، ووايدين يشوفون انها الافضل من نوعها. فكرة اللعبة انك تقاتل في جو واقعي بعيد عن الخيال. اللعبة طبعا فيها خيال، لكن هذه توجهت للواقعية بشكل اكثر من المنافسين. اللعبة فيها شخصيات قوية وممتازة، والجيم بلاي عميق جدا واحترافي. ألندرا، إذا أنت تحب سلسلة زلدة ثنائية الأبعاد بتعيبك هذه باختصار زلدة جهاز البلاي ستيشن. رغم أنها تستخدم رسوم ثنائية الأبعاد، بس الجيم بلاي ممتع بشكل كبير، بالإضافة إلى القصة الجميلة. هاللعبة صارت نادرة وسعرها باهظ جدا للأسف، بس تستاهل تجربة رغم كل هذا. تنشو 2 من ألعاب النينجا اللي تستخدم نظام التجسس. هاللعبة تعريف حقيقي لهوية النينجا بشكل عام، بحيث انك تعتمد على القتل الخفي او المواجهة المباشرة اذا انت حبيت. بس طبعا نحن ننصح بالقتل الخفي، وعندك عدة ادوات تساعدك في اداء مهماتك. طبعا لا ننسى ان اللعبة فيها قصة حلوة ولحظات مؤثرة. الجزء الثاني افضل جزء بالسلسلة وانصحكم فيه. وهذا كل شيء بخصوص العاب الجهاز. اوكي، وصلنا لختام الحلقة. انا اعرف الناس بتطالبني اني اراجع على جزء ومنافسة لهالجهاز. حاضرين؟ فالكم طيب؟ راح نراجع جهاز السيجا ساترن. نشوفكم ان شاء الله على خير.